السلام عليكم ورحمة الله. شوفوا يا جماعة الخير، هذا المشمع النايلون او المشمع الشفاف البولي فينيل كلورايد. اللي عنده من هذا يعني يحتفظ فيه، اللي عنده shear. شوفوا يا جماعة الخير، انا استخدمته هنا حق الربط، يعني هذا ما يجرح ال shear. فالطريقة هاي يعني شجرة الياسمين الهندي، هذه يعني الغصون هذه مطاطية تنكسر بسرعة، فحرام ان الواحد يعني يقطع، هاي على طول تنزل تحت، يعني هي تنزل يعني مطاطية تنزل تحت تتقوس، يعني من الخطأ انك تقطعها. لكن شوفوا ربطتها بهالطريقة، حزمتها من كل الاطراف، كل هذا على اساس انه يعني انا ما اقطعها، احافظ على غصونها والزهور بهالطريقة. شوف الزهور الورود، يعني سبحان الله. هاي بعد ما تفتحت، تتفتح يعني شوي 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 شوي، مو دائما مع بعض، يعني تدريجيا سبحان الله، عشان يعني طول السنة تقريبا تنتج هاي الزهور، ما عدا الحين شهر 1 تتوقف عن الزهور، شهر 2 تبدأ بالزهور مرة ثانية. أهم شيء يعني تطيبون أو تقلمون هذه براعم الزهور، هاي لازم نقلمها، يعني هذه حتى لو تيبس ما تطيح، لازم تكسرها بهالطريقة، يعني شكل عيدان اللوز. تابعوني وشكرا.